تعلم يعاشر الطير ويخاطب صغيره من قبل الكبير. كان شغلو في الأول نشاط وتبارع، وصبح بيه عايش بحال التاجر والصانع. ملي كانت عندي 6 سنين بدات العلاقه ديالي مع الطيور. ملي كتبغي توصل لواحد المرحله ديال الكبر راه بحال الطفل، راه المستحيل يتفارق معك ولا انت تقدر تتفارق معاه. ما عندك الطيور تعطيها وقيته ديالها، نبقى تعطيها الاكلات ديالها، شي حاجه اللي خاصه الطير. سعد هو نكون انا في حياتي سعيد، ونكون الطيور ديالي حتى هي تكون مزيانه، هذيك الساعه كنكون حتى انا هاني وسعيد. سعد الهنا مساء كل خميس على الأولى.